بعض السوالف ودك انها ما تمر عند الغشيم اللي يدور لها زلل. عندي تراها لذ من طعم التمر وعنده مصيبة كانها خطبنا جلل. واللي على ذا الحال دايم مستمر يعيش في عزلة مشاريها وملل. اضحك ترى الدنيا تجاريب وممر ولا تستضيق من الصدور أم العلل اللي ما بين ضروعهم مثل الجمر وعقولهم تنقص وصايبها خلل.